كي صبحتوا كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ صحيحتكم لاباس؟ تري بون ويكاند. انا جو نو بوج با. صافا الناس كيسولوني على كي بقات ليا كتفي من مورا لو فاكسان. كنت قلت لكم سما ترو مال. الجرعه الثانيه ضراتني بزاف من هاد لابارتي قيس الخير ديال لا نوك حتى لهنا. مي دابا سافا ميو شويه الحمد لله. ديروا لي فاكسان ديالكم، بروتيجيفو، ما تخلطوش مع الناس، ما كنلعبوش هنا. j'ai des gens de mon entourage اللي مرضوا et j'ai des gens de mon entourage. c'est la chose اللي خلاتني هاد لا سيمين هادي j'étais un peu distante. c'est des gens de mon entourage اللي مساكن توفاو الله يرحمهم. هادشي راه جعر، هادشي راه ولا ما كيختار حتى شي واحد. انا اللي كنهضر معكم اليوم ما عرفناش شكون السابق، غير هو بروتيجيفو. فات اللي عليكم عافاكم، ديروكم. كنعاودوا من الاول غير هو راه لا غونطري سكولير جايه، اللي الا بغينا وليداتنا يقراو في المدرسه وما يقراوش ا ديستانس خاصنا نفكروا في هادشي جانا في هاد لا بيريود ديال ليتي. كنهضر بزاف مني جاو لي زيميغري باسكو لي زيميغري كيجيو هنا ويمشيو هنا ويمشيو هنا، وماشي غير لي زيميغري، حنا نيت براسنا المغاربه ديالنا هنا مني جات الوقيته ديال العراسات والعيد الكبير وهذا بنادم ما بقاش مسوق. مي يفو فيغ اتونسيون، يفو فيغ اتونسيون. الا ما كتخافش على راسك راه امبوسيبل، الا ما كتخافش على راسك راه امبوسيبل، الا ما كتخافش على راسك راه ما يمكنش. راك انسان ماشي عادي. الا ما كتخافش على طون انتوراج راك انسان، راك تو ني نورمال. الا كتشوف ولا تلقوا بانفسكم الى التهلكه، كتشوف التهلكه مزيان، كتشوف التهلكه وكتوحل فمك وكتضحك وما عندكش مشكل. لا سيدي، جا عندك شي واحد ضاربو البرد ولا كيعطس ولا هذا، اسيدي ما تمشيش ما تخرجش. tu n'es pas obligé de le supporter ولا تقول ليه جلس ولا ترحب به. واش حنا دابا وقيت الصواب هاتي؟ ماشي وقيت الصواب، ماشي وقيت الخاطر، ماشي وقيت هذا. بنادم دابا مضارب غير باش يبقى بعقله، باش يبقى بصحته. اون ني با اوبليجي دو فير دي زيفور. ديجا الحياه كتطلب منا كنديروا مجهود كثير، وتجي ودير مجهود وتقول لك حشمت. لا سيدي ما تحشمش، واللي مريض يجلس في دارو. ايكوتي جو كوني les gens, je suis choquée. j'ai même des commentaires. دابا نصيفط لكم ندير لكم سكرين واحد الكومونتير لقيتو في واحد الجروب، تبعوا حتى لافان. شفت دي جون اللي مرض وضربهم البرد والسخين والحاله وداروا فيهم جميع الاعراض ولا دياغي، وكتقول لها سيري للطبيب. كتقول لك ما فياش اللي تصدم، ما فيكش اللي تصدم. وتصدمينا حنا معاك كاملين، بقاو مجرجرين معاك. ولا بنادم كيدخل ليه الوسواس كنبداو نقولوا واش سلمت عليها، واش تلاقيت معاها. علاش هادشي بحال هكا؟ زعما فينا هو الوعي؟ ها فين كيتجلى الوعي ديالنا ملي كيقول لك شي واحد المغاربه ما واعيينش. واعيين جاتنا غير في لا فورم ولو فون ديالنا حنا. راه هذه كتسمى انانيه، وهذا كيتسمى بنادم مريض، بنادم كيتسمى شويه ماشي هو هذاك. مريض ضربك البرد جلس في الدار وسير. اول حاجه راه كاين هذا البي سي ار كيدار غراتويتمون في الصوفي، كتدخل كديرو غراتويتمون وصافي، وبحالك بحال عباد الله، وكيخرج لك الريزولطا ديالك. ومنها كتحمي راسك، كتبعي عائلتك، جيرانك، الناس. ويلي واحد بنادم داير حاشاكم بخنينو كيسيلو كيمشي يسلم على هذا ويدور عند هذا ويدور عند هذا. جي فو سا اي جو فو ميتر واحد السيده ال ترافاي دون ان اندروا، راكم غادي تقراو غادي تشوفوا، اللي كتقول لكم كيجيو الناس بالبي سي ار اللي هو مزور. وهذا الشيء راه كتباتو اون بلان بوبليك، يعني جو سو با لا سول ا ليغ هاد لو كومونتير. دونك الله يعطيكم السر، دير في بالك بان انت راه هذاك اللي غتلاقى معاه. بونجور تو الموند، هانا معاكم وكنتوحشكم، وما كيدومش ليا البخور واللبان وقهيوه مع هند ومعاكم نتوما بلا بكم. والله سخونه سلقاتني. الوغ اجوردي اللبان اللي درت توحشتو، ما كانش عندي كان اون روبتور، كنتو بزاف اللي خديتوه. اللحلوحه اللي فيه لي زودور بور لي جون كي ادور لي زودور اللي فيهم فرويتي وفيهم ريحه الحلاوه، les odeurs sucrées. اللحلوحه هاني باي لبان هند في بي كا اف. توت اون فريشور كديروه في الدار وكديروه ميم في لا شومبر كوشي ديال فوتر في وهذا. وخلاص راه كاين عندي حتى الشاقي اللي كنديروه شفتوه ديال الوليدات. ها الوغ فوالا. دونك اليوم درت اللحلوحه لا فريشور ديالو elle est juste magnifique. ندور عليكم شويه. جو فيان دو ريسيفوار دو شوكولا، غادي نوريكم منين جاني الشوكولات. فوالا ها نتوما ها البخور وهاني. كنتوحشكم كي درتو كي مدوزين الويكاند. انا خدامه
minimiser le maximum des visites. ما تمشيو عند الناس وما يجي عندكم حد واللي بغى يتقلق ماشي الوقيته دابا باش نبقاو نديروا الخاطر لبعضياتنا. كنقول لكم ديما قابل معكم اش كنقول لكم ديما كندير الخاطر خاطرو ما غنديرش الخاطر للانسان وبقى بلا خاطر. كيقول لي حشومه السيده دايره العرس لبنتها ومني هادشي تانولا دات غير اون بوتيت فيت وعرضت علينا. لا اختي ما تمشيش، لا اختي ما تمشيش، هي فرحانه ببنتها وانت مالك كادوك صيفطيه من بعيد. vous n'êtes pas obligé d'assister. كاين راه غادي يعذر اللي ما عذرنيش ان دو موان واخا ما عرفت شنو يكون وبلا ما نعطيو الحجاج ونبداو نكسبليكيو داكشي راه باين غير بنادم الا كان على سبه الله اعلم. نبقاو في اللوب. لا بودغ اللي زوينه في الصيف هي اللحلوحه اللي كلكم خديتوها من عندي. اللي جوست فريش فنه ميم بور نوز ادوليسون. ريحتها زوينه وكتحيد ريحه العرق زوينه بزاف. دونك لا كام اللحلوحه اشنو فيها؟ اهي فيها لا بودغ داكوغ، فيها اللبان داكوغ، وفيها لو فامو سبراي اللي كديروه في الفراش، كديروه في الحوايج، في الدريسينغ، في البلاكار باش كتبقى ديما الريحه لا فريشور عندنا في الدار. دونك هادشي اللي كاين في لاكام ديال اللحلوحه. وشنو اخر؟ سي تو. وكاين لو بارفان اللي دابا تقاد ليا اللي كنت صاوبت. فوالا هاد لو تريو ديال اللحلوحه راه كاينين لي بري ديالهم في لاباج ديال لوبان هند بي كا اف. شاك شوز كاين لو بري ديالها. l'énergie de votre week-end, l'énergie de tous les jours by لوبان هند بي كا اف. لوبان الطاقه الايجابيه et bien sûr سر الغنى qui est assez spécial by لوبان هند بي كا اف. شربوا بها قهوتكم. كنجي معاكم pour les chocolats que je viens de recevoir من عند لا توركواز. c'est un geste que j'ai beaucoup apprécié من عندها. Je remercie infiniment la turquoise. Elle est spécialiste les dates ainsi que les truffes. Ce qui est marrant, ce qui est extraordinaire, il y a de la petite boîte que j'ai reçue. Ce qui est magnifique, c'est que je n'ai rien demandé. L'idée, j'adore des idées, des petites attentions qui sont personnalisées. De la turquoise que je remercie infiniment. Une petite boîte, du chocolat, wesh les truffes. Regardez, congratulations for your new project لوبان هند بي كا اف. j'adore, je remercie. شوفوا تصويرتي ها انتم البراسلي ديال لوبان الشرفه ها انتم. alors بسم الله. voilà, on est en train de découvrir ensemble هاد le petit pack qui est juste magnifique. واحد l'assortiment. Je pense qu'il y a des truffes, il y a du chocolat. En tout cas كيشهي. La manière comment ils sont faits, le packaging aussi. Et la turquoise te souhaite une très bonne continuation. Merci beaucoup. Merci pour هاد لا بونسي. بصحتني وبصحتي انا وبصحتكم معايا نتوما وبصحتكم اللبانه سورتو سا. كنبوسكم بزاف. باسي ان بون ويكاند. تشاو ا توت. Nos truffes et nos dattes sont à base de chocolat beige de qualité premium. Bonne dégustation, Madame Hind. J'adore. Et même le mélange de couleurs, j'aime beaucoup. Et surtout, la boîte personnalisée. J'aime bien des petites attentions. Coucou tout le monde. Alors, ça fait longtemps que j'avais envie de changer des trucs. Alors je suis au coin de Chine Ma'arif. J'adore le style dialom. Dakshi Mahtout, il est très bien exposé. Mis à part ça, les styles modernes. Voilà, je vais prendre. Je vais vous recommander ce qu'on a fait. Je vais vous pour ça. On va prendre le fond noir. J'ai aimé l'idée. On va prendre des petits trucs à mélanger. D'accord. Aussi, je vais vous هادو sont magnifiques. شوفوا تذوقوا بهم الطبله طلع لي زاميز قالوا هذا دي شيبس وداكشي ودي بسكوي والصالي والسكري هانتوما ريغاردي غندير لكم تورني. شوفوا لي هذا سا اوسي سي جولي. هانتي اختي عطيني هادو لي زاسيت هادو اللي فيهم لاكفور. هانتوما الناس اللي عندهم مع داك لو ستيل ليوبار. شوفوا هادو تما كيجيو زوينين في الطبله. Regardez, pour les gens اللي عندهم la salle à manger في الدار. شوفوا هذا ça aussi c'est très joli. هادو كمان c'est très joli. هادو c'est des must have يكونوا عندك. هادو خلاص
هادو راه سي اون بلاستيك مانيفيك، تحطيهم ديري فيهم لو بي ديالك اتاي معاهين ديري السكر الله ما يدار من دوك الحليوات لي زاميزدو كتحطي كيبقاو مسدودين في الخلا. هادو جي الوغ ندير لكم واحد الدويره هنا ريغاردي اي رابور كاليتي بري. عاوتاني كاينين دي تروك دو اوت كام زوينين. شوف داكشي ديال النخوه، ها نتوما راه كاينين دي بروموسيون بحال دابا هاد لو سيرفيس هذا. شوفوا لو بري ديالو. وديك السوبيره ترونسبارونت عطيني وحده صغيره. شوفوا هادو دريردات. الوغ بور لو تي جافي بري سا من عندهم، جادور هو اللي كندير فيه لي تي حتى مع هند اللي كنديرهم لي تي امانسيسون. هذا كنبقى نحطو حدايا كنفعني بزاف. زافي هاد لي فورم هادو ترونسبارونت، انا جاي هاد لو دوري هذا. فوالا هاد الناس اللي كيعجبهم لو فيغ رويال دوري هادو سي لا طوندونس عندهم دابا ديال هاد العوينه هادي. شوفوا هانتوما je voulais être livré mais j'ai préféré être sur place. Vous avez un large choix هادشي ديال اتاي. regardez ils sont fermés demain donc اللي كنبغي ياخذ شي حاجه soit cet après-midi soit la semaine prochaine. هانتوما شوفوا ندير لكم دويره. الوغ السوبيره اللي ترونسبارونت هي هادي كتعجبني باسكو تو ني با اوبليجي باش تاخذ. وحده دابا سالات معايا قالت لي هند صوتك مبدل، واش انت ولا ماشي انت؟ دايره لا بابيطه الشرفه. هانتوما سي موا. بلاتي نكمل لكم الدويره دابا باز لكم. انا كنوريها الماعن وهي كتقول لي واش انت ولا ماشي انت، راه انا الشريفه. نكملوا الدوره. الوغ هادو زوينين كيجيو في الكوزينه في الحمام. الوغ جو في بروندر جو كرو هذا بور لي بونبو. خاصني حبيبتي هذا عندك فيه، بغيت شي واحد يكون عريض شويه على هذا باش نحط فيه لي بونبو. كاين هذا عريض شويه زويونين. هذا جاني طويل بزاف ما كاينش. جو في فوار. هانتوما هادشي ديال الدجاج لي بونبونيير صحاب لو تيم. هادو عندي كيجيو زوينين اتاي كنحطو انا في هادي. كاينين حتى الكبار ديالهم كيجي. شوفوا اللي عنده فين يحط هاد المرايه راه عجباتني بزاف زوينه. غتجي زوينه بحال داك لو ستيل اللي عندي انا في السيجور. ريغاردي هذا زوين. والورا لي سوبور هادو بحال اللي عندي في المغازان اللي كتحطوا فيهم الناس اللي واخدين من عندي لي برودوي ديال اللبان فاش تستفوهم. ريغاردي هذا كتجي فيه ستيفه من داك الشي رفيع. فوالا كاينين حتى لي تيسو بينهم. هادشي ديال لاصال دابا عرفتي راه كنحس بالنفس ديالي كتضيق عليا بلا بافيت. المهم كنجي اكسبري فهاد الوقيته باش كنلقى الدنيا مكروفه شويه. يا با دو موند يا با ترو دو موند. هانتوما انا كندور معاكم الكوكوطات المقالي كوامل كيسان ديال الماء هادو زوينين بور لي طاس دو نيسبريسو. كاينين كاع لي طاي هاكو هاد الكيسان. قهوه مع هند لا كولور مات زوينين جميل انت. ايوا هذا جديد لكم الشرفه صافي حطيتي لي صافي زوينه من العين. امين حبيبتي الله ينصرك الله يطول عمرك. هانتوما الشرفه هانتوما شوفوا هذا. regardez moi ça c'est sobre c'est joli c'est l'un des modèles Céline j'adore انا j'adore 4200 3800 dirhams. شوفوا هذا داكشي à l'ancienne et rendre l'utile à l'agréable moderne. هادو et voilà une tasse. هادشي شنين هادشي شفتو جادور. شوفوا هاد لا طاس زوينه بزاف. باركم عجبتني كيفاش محطوطه هاد لاطال. كيفاش صاوبه شكون تكوني انتيا؟ انا اللي حطيتها. تبارك الله عليك. تري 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 بيان فيت. شوفوا كيفاش محطوطه مع هاد لي سيت هادو باقيين عندكم مازالين. شحال لو بري ديال هادو؟ Ils font 70 dirhams là, c'est deux tables avec la serviette. امبيكابل. هانتوما انا درت لكم على لي بري. شوفوا هادشي كيجا كيحمق تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. والله الا تبارك. ملي تجيو شوفوا هاد السيده هادي وتا البنت الاخرى
sont agréables à votre service كيعاونوا لا، لا. à l'écoute. هانتوما جادور شي ما تكرهوش يبقاو عندنا 7 طبالي في الدار، كل نهار تفطري في وحده وتغدي في وحده وتعيطي على اللي يجمع من موراك.